الهادي كريسعان، متخصص في ال marionnette و théâtre d'ombre، موجود مع مجموعة من اطارات الطفوله. حاولنا نخدموا على processus de création اللي يستعمل الماسك اللي هي autoportrait. الظلال اللي نخدم عليهم خاصة مش الظلال المسطحة، الظلال le théâtre d'ombre classique ب les figurines. نخدم على العمق في الظلال، الظلال أعمق، ما همش مسطحين، عندهم ثلاث أبعاد. الفكرة متاعي كاملة مرتكزة على الشيء هذا، العمق متاع الظل في تكوينه الفيزيائي، ومن بعد العمق متاع الظل في الدلالات والايحاءات اللي يحيلنا عليها الظل. هذه الحكاية الكل مربوطة بمكونات الظل اللي هم بسيطين جدا. الناس كل ما في حياتنا العامة نعرفوها، ان ثم مصدر ضوء، ثم جسم، وثم شاشة وين يطبع عليها الظل. الاشياء الثلاثة هذم نجموا يكونوا متحورين، وهنا الخدمة متاعنا بالذات كيفاش متحورين. مصدر الضوء ينجم يكون مصدرين ولا ثلاثه، عده مصادر نتاع ضوء، مش بنفس القوة نتاع الضوء، مش la même intensité، ولا الضوء يكون متحرك، مش fixe، مش جامد. الضوء نجم نحركوه، بتحرك الضوء يتحرك الجسم. من بعد l'écran de projection، الشاشة اللي يطبع عليها الظل، الشاشة هذه تنجم تكون شاشة عاديه، يقولوا عليه معناها المتعاهد عليها، معناها يا حيط ابيض، يا rideau ابيض، يا écran ابيض، والا l'écran هذه ينجم défragmenté، ينجم يكون متفصل لبرشا قطع. الشاشة هذه تنجم تكون متحركه، حتى هي نجم تكون نعملوها des effets، نجم متحركه، معناها تعطينا في الاخر ديما ظل اخر مغاير للظل العادي. ال processus de création اللي نخدم عليها هي هذه، انها دائرة كاملة نخرج من الواقع، صوره الواقع، ومن خلال الظل وتقنيات اللي نستعملوها في الظل نخرج من الواقع ما يخول لنا ان يعطينا اليات شتى ان نعبروا ونخرجوا بالمتفرج الى حاجات اعمق، وهذا وين هنا ثم العمق نتاع الظل. أيام قرطاج لفنون العرائس JAMC، الدورة السادسة، من 1 8 فيفري 2025، الماريونات فن وحياة، بمساهمة.